خير المتابعين ديالي، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كما العادة هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. راني صابحه في هذا الهدوء وال calme يا اختي. هانتوما الحوايج كلشي منشور، عرفتي صبحوا دابا راه 8 الصباح البنات، كلشي كارم كلشي ناشف، لان كاينه واحد الشميشه مع الصباح. سبحان الله، هاد الشميشه كتفكرنا يا البنات غير في العيد والاجواء د العيد الكبيرة. هانتوما كما كتشوفوا عرفتي تزغريد العصافير هنا. هاد البلاصة اللي سقى اسامة ما شاء الله، عرفتي عطات واحد الرواح زوين في الليل، لان كان الصهد صراحة. ما تغطينا، ما سدينا البيبان، ما خفنا حلينا الشراجم، ما خفنا من حنوشه، ما خفنا من بخوش، لان واحد الصهد لا يعقل. ها واحد الدجاجة يمكن باغا تبيض البنات على الصباح كما كتشوفوا، ولا تلقاها ولدات وكتقاقي في شي بلاصة. المهم هانتوما الطبيعة الخلابه والراحه. والله ما كرهتش ندير شي طبيله ما بين هاد الشجرات ونجلس يا البنات نفطر على الصباح، نفطر غير بشي بريريد تاع اتاي وشي طرف د الخبز والزبده البلديه، بارك علي احسن حاجة. هانتوما كما كتشوفوا تبارك الله الطبيعة هنايا والربيع، لانه سبحان الله العظيم غير سقى البارح فاش جينا لقينا الربيع دبلان، لان هاد السيمانة كانت الشميشه مجهده، لقينا الربيع دبلان. والبارح في الليل غير سقى ما شاء الله ويتقعد ويفيق اختي من القلبه. وخلاص الجريدة ديالي البنات ما شديتها لكمش ديك السيمانة ياكو، الجريدة ديالي مازال كما هي، والو ما بغاتش تطلع صراحة. ضاعت ليا الفلاحة يا البنات، ضاعت ليا اختي الفيرما. هانتوما البصله خلاص كتكبر كما خليناها كتكبر. ايوا خلاص ولا هادشي ما منوش، الباربه كاع ما بغات تكبر، كنحيدها. هانتوما ستيتونه ستيتونه ستيتونه، شوفوا ما بغاتش كاع تكبر. ما فهمت واش هادشي خصو الدواء ولا ما نعرف. القرعة حتى هي خسرات خمجات، مشات حتى خرجات زعما تولد، ولكن خرجات. هانتوما واحد جوج قرعات ها هما خضر ولكن كيصفاروا، ما عرفتش ولا خلاص. هذا راه مشى البنات، مشى زعما مشى كيشد زعما يقدر يصدق، غير هذا اللي غادي يقدر يصدق، اما ما تبقى والو. هذا العام حنا عندنا الشجر كلشي، هذا هو اللي بان لي غادي يقدر يولد زعما ويصدق يشد، هو غادي كيشد في الشجرة. هذا راه السلاوي، السلاويه البنات، وفيه ريحه السلاوي سبحان الله، ولكن حتى هو مازال ما خرج لا ورق لا والو، زعما مازال ما خرج لا نواره لا والو، غير كيطول، حيت هو كيطول باش يشد هنايا. وخلاص مطيشه زعما مشات حتى خرجت النواره والو كطيح لها. المهم شي حاجة ناقصه لهادي. كنت دارت واحد مطيشه، شوفوا شنو وقع ليها مسكينه، ما عرفتش اش هادشي. الرمانه البنات طاح كامل. وخلاص هادي عاوتاني بدات كتنور، ولكن حتى هي ما عرفت واش غادي دير ولا غادي تموت. ها هي بدات كتنور. هادي راه الفلفله، ها هي واحد الفلفله ستيتونه كما كتشوفوا، ولكن ما عرفت واش غادي تبقى ولا غادي تقدر تطيح. هاد الدنجال مشى كامل صافي تحرق، بقاو فيه شي حبات ولكن كيتحرقوا. الرمان حتى هو طاح البنات، هانتوما ياك شو شحال ولدات ديال الرمان، طاح داكشي كامل، ما بقى لا نواره لا حتى حاجة. لا هاد العام سبحان الله العظيم ما فهمتش واش الحر اللي جا قبل الوقت هو اللي دار هادشي، واش الشتا اللي رجعات. المهم ضربات كلشي. النعناع حتى هو هاد الجهة بدات مشات كما كتشوفوا، تنحات كانها لم تكن يوما. ولا شيخي قال لك زعما حيت كاينه الضليله، قال لك هادشي ما كيبغيش الضليله، داكشي باش كيموت هادشي، والله اعلم. المهم بقات غير ديك الجهة وصافي. وخلاص الخس راه ولا شعشع هانتوما، حيت حيدت منه ديك المرة راه شعشع هانتوما يا البنات. ايوا هذا الشيء هذا هو الصباح ديالنا. حتى هذا الرمان هانتوما الشيش واقع عليه كيموت سبحان الله. شوفوا ها النواره صافي دبلات، ما عرفناش السبب. شوفوها كتكون مسكينه غادا تولد وكطيح، هانتوما كطيح بوحديتها كتيبس، ما عرفناش شنو السبب اللي خلاها تولي هكا، ما عرفتش البنات. هذا الرمان البلدي كيولد شي رمان واعر. وها امي الهرنونيه، اش كدير امي الهرنونيه على الصباح؟ كنغسل الميكات. كتغسلي الميكات؟ نوجدوهم ان شاء الله المتبعين ديالنا الا بغاو يجيو ياكلوا الشوا. ياكلوا الشوا ان شاء الله يا ربي. قال لك امي فاطمة كتغسل الميكات على الصباح باش توجد المتتبعين ياكلوا الشوا. ايوا المهم وها واحد جوج ضي، هانتوما ها كتغسل مع الصباح، جيت لقيتها كتغسل. هانتوما واحد جوج ضياف، اش كديروا نتوما الضياف هنا؟ ها هما هربوا. هادو القطوط راه خرجوا وخلاص. هادي البنات الكرموس تا هو الا ما يطيح، هذا الكرموس الزوين كي الكحل. هاد الشجرة زعما حلال كناكلو منها الا ما طيح المتتبعين، لان هاد العام كلشي طاح. البنات غادي ندوزو نحلو واحد الدلاحه جابوها من السوق، هانتوما كما العادة اليوم السبت، باينة زوينة لانها كدير الصوت في الدلاحه باش كتحكموا عليها واش زوينة ولا خايبة. ملي كتقطع كتبقى دير شخ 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 شخ، يعني كتعرفوها، هانتوما كتعرفوا باللي الغشه ديالها خضر يعني جديد، ماشي زعما قديمة ولاويه. وملي كضربوا الدلاحه وكتبقى ترد عليكم الصوت، هانتوما عرفوا راه الدلاح جديد. اما ملي كديري هكا كتبقى ما كتردش عليك هذا الصوت، هانتوما كتعرفوا باللي راها لاويه وبلي قديمة ما تشريوهاش. المهم هاد الحيال تبارك الله، هانتوما ما شاء الله الصلاة على النبي على الدلاح. البنات عرفتي شوفوا على القلب، هانتوما قالك احن قلب من بعد الام هو الدلاحه البنات، قلب الام حنين، وهذا القلب ديال الدلاحه ما نعاودش لكم الحلاوة اللي كتكون فيها البنات. عرفتي مع هاد الحرارة اللي كاينه في امغاس دابا غنبقى نتغداو اخوتي بالدلاح والخبز وجبنه باش غادي نديرو ان شاء الله سيكوك. هذا الذرة الطحين ديال الذرة جبناه ان شاء الله باش غادي نديرو احلى، لان كاينه واحد الحرارة مفرطة بزاف. المهم هنا درت البرمة باش تغلى ليا كما كتشوفوا. غادي ندوزو ان شاء الله نخويو هنا السيكوك ديالنا. هانتوما غادي نديرو النص من هذا لان تبارك الله كيزيد كما كتشوفوا. غادي ندوزو له الا كان فيه شي وسخ ولا شي حاجة كنغربلوه ضروري، الا كان شي وسخ شي حبيبات شي حاجة ما كيبقاش. هانتوما البنات هذا غنخويوه هنا وغادي نلوحو عليه شوية الماء. الذرة البنات ما كيبغيش الماء بزاف، ماشي بحال الطعام، كتبسبسوه مزيان بالماء غير شوية، ماشي زعما تكثروا الماء بحال الطعام الاخر، ما كدهنوه لا بزيت لا بتا شي حاجة. هو كيكون شوية صعيب وخصكم الغربال باش حيت كيتحبب، هو كيكون رطيطب كيتحبب. لان بزاف ديال البنات كيقولوا شاركي معنا الطريقة باش كديروا سيكوك، لان كاين اللي كيدير الذرة ديال كاين اللي كيدير الطحين ديال الذرة وكاين اللي كيدير الطحين ديال الشعير. حنا الشلوح ما كيعجبناش الشعير، واخا الشعير صحي ولكن حتى الذرة صراحة صحي. وهذا نصيحة للامهات المرضعات، شتي انا فاش كنرضع وليداتي ما كيخطانيش كي الصيف كي الشتا، لانه مدر للحليب بواحد الكمية ما يمكنش عرفتي ديروا به الحرشات، ديروا به هكاك صيكوك وتاكلوه. عرفتوا تبارك الله كيعطي الحليب الامهات المرضعات. انا من خلال التجربة ديالي تبارك الله كان تيدير ليا الحليب بزاف، حيت لانه كيتعطى حتى البقر اللي كيتعلف دابا وكيدير وكيحلبوه راه كيتعطى لانه كيدير الحليب. ايوا غنخلي دابا البرمات دير وغادي ندوز له هكا الغربال باش يتحيدوا لي هاد الحبيبات باش نديرو ان شاء الله في البرمة يفور لينا، وحتى هو كنفوروه 3 تفويرات. انتم يا البنات الدراري على piscine، la piscine اختي تفويجه ساكساي سراج اقول البنات حبي، قول لهم bye bye البنات. bye bye. اش كديروا سراج؟ واش هذاك la piscine؟ هذيك piscine. Piscine قالك سراج هذه la piscine. ما عندناش الحل من غير انه غادي يعوم البنات، لان صراحة الله كاين الصهد الحرارة المفرطة. هدى كذلك عمرنا لهذيك الجفنه باش يعوموا. ايوا ان شاء الله الله يعطينا باش ان شاء الله عاوتاني الصيف ما كاين غير la piscine ات، وحنا مازال ما تحلوش صراحة الله la piscine ات فازرو ما كيتحلوا حتى من مورا العيد. نتمنى يا ربي تحلوا هذا العام بكري باش بنادم يديهم la piscine يبدلوا شوية الجو، على ان صراحة كاين الصهد مفرط البنات، مفرط بزاف بزاف. هانتوما يا البنات السيكوك ديالنا عاودت له خالتي فاطمة 3 ديال التفويرات، ومن بعد دابا راه موجود. واش درتي له الغرباله خالتي فاطمة؟ دوزات له الغرباله. نتوما كي كيجي وين واخا ما فيه والو. لا خلاص ما فيه ها هو، والو. ها. هانتوما. صافي كان صافي حيت طيباتو مزيان. هو كيبغي صراحة الطياب، غير ما تكثروش الماء باش ما يغلبكمش عاوتاني، وكيجي زوين. جربوه. وها سراج واتاي، شوفوا هانتوما اش كدير سراج. طعام. الطعام هذا ماشي الطعام، احلاب. قول احلاب، اقول حبي للمتابعين، قولوا كنبغيكم بزاف. اجيو عندنا تاكلوا احلاب، قول لهم اجيو تاكلوا احلاب، تاكلوا احلاب. ايوا صانتوما يا البنات. ايوا دابا غادي نجيبوا اللبن، راه بارد في الثلاجة، باش ان شاء الله نديروا واحد الزلافه. عرفتوا الحرارة ما يمكنش هذا النهار، راه يمكن درجه الحرارة واصله 46 ولا 50 والله ما نعرف، لان عاوتاني صافي عرفتي ربي رحمنا بداك الشهر اللي داز صراحة بديك الشتيوه، وكنقولوا رجع البرد. اللهم اخوتي البرد ولا الصهد، لان راه ما يمكنش. دبنا. بردنا الطعام لانه سخون باش ما يخسرش لينا اللبن. درنا سنيده لان ضروري حنا كناكلو، كاين اللي كياكلو بالملحه، كاين اللي كياكلو بالسنيده، كاين اللي ما كيدير لا سنيده لا حتى شي حاجة. هانتوما اللبينه يا اختي، هاد اللبينه خاطره، هانتوما علام زيناتها والله البنات. الا تشهيتو لكم وحق سيدي ربي، ما كنبغيش نصور لكم شي حوايج، ولكن الغالب الله كتبغيو الروتينات ديال البدوية مع امي الهرنونيه. ايوا ضروري دابا احلاب، واخا ما عندناش اللبن، غير الجاره مسكينه اللي عطاتنا اللبن الله يكثر خيرها، لان البقيرات ديال امي فاطمة وكون شفتوا على فضيحة وقعت لامي فاطمة يا البنات، راه ما يمكنش انا نعاودها لكم، راه وقعت لهم كارثة البارح، كارثة من العيار الثقيل.